دابا غادي نشوف واحد الحاجه اخرى. لو طو مارجينال دو سبستيتيسيون. لو طو مارجينال دو سبستيتيسيون. دوكا نشوفو الديفينيسيون ديالو. لو طو مارجينال دو سبستيتيسيون est la quantité d'un bien 1 que l'on est prêt à abandonner pour obtenir une unité supplémentaire d'un autre bien 2, tout en gardant le même niveau de satisfaction ou bien d'utilité. On a كنقولوا satisfaction راه هي l'utilité بحال on note TMS. نشرح لكم اكثر. انا كنكونسومي دو بيان اكس و ايكغيك. انا كنكونسومي زوج اكس وواحد من ايكغيك. كنكونسومي زوج اكس وواحد من ايكغيك كيعطيوني مثلا واحد المنفعه ديال 10 ياك. ولا مثال عاوتاني اخر كنكونسومي 4 من اكس و3 من ايكغيك كتعطيني منفعه ديال 20. دونك تي ام اس شنو هو؟ تي ام اس هو مثلا هذا الكونسوماتور اللي كيكونسومي 4 من اكس و3 من ايكغيك، مثلا بغى يزيد 1 من اكس، عوض ما يكونسومي غير 4 يزيد زائد 1، يكونسومي 5 اكس ياك، ويكونسومي حتى من ايكغيك ويلقى نفس النيفو ديوتيليتي 20. ما يلقاش 21 ولا يلقى 30 ولا 10، يلقى ميم نيفو ديوتيليتي اللي كاين هنا. دونك هنا كانت 4 اكس زائد 3 ايكغيك كتعطينا 20 ياك. دابا ولات عنده 5 اكس وهنا ايكغيك. ايكغيك ما عرفناش شحال، واش 1 واش 2 واش 3 ولا 10 هكا. دونك هذا هو السؤال اللي كيجاوب عليه لو تي ام اس اكس ايكغيك بالضبط. تي ام اس اكس ايكغيك هذا هو السؤال اللي كيجاوب عليه. الا بغيت نزيد 1 من اكس، كانت عندي 4 رديتها 5، بغيت نزيد 1 من اكس، شحال خصني نتخلى من ايكغيك باش يبقى لي نفس النيفو دوتيليتي؟ نزيد 1 من اكس، شحال خصني نتخلى على ايكغيك من اونيتي من ايكغيك باش انه يبقى لي نفس النيفو دوتيليتي؟ حيت الا خليت هنا غير 3 ايكغيك نفسها كما كانت في الاول، اوتوماتيكمون غادي تزيد لي منفعه مثلا تولي لي 25، ولكن انا ما بغيتهاش تولي لي 25. دونك بصفه عليا خصني نقص من ايكغيك. مثلا في بلاصه ما نكونسومي 3 غنكونسومي غير جوج من ايكغيك. دونك الا زدت 1 من اكس راه خصني هنايا زوج. شحال كنت كنكونسومي في الاول من ايكغيك؟ 3. شحال وليت نكونسومي؟ جوج. 3 ناقص زوج 1. يعني انه باش نقدر نزيد 1 من اكس، كانت عندي 4 رديتها 5، نزيد 1 في اكس خصني نخسر 1 من ايكغيك. خصني نخسر 1 من ايكغيك باش يبقى لي نفس النيفو دوتيليتي. واضحه؟ واش مفهومه؟ ما كاينش غير تي ام اس اكس ايكغيك عاوتاني. غنمشيو نفس لوكا كنكونسومي 4 من اكس زائد 3 من ايكغيك كيعطيني نفس النيفو 20. دابا لوكا انفيرس، بغيت نزيد 1 في ايكغيك زائد 1 نولي نكونسومي 4 من ايكغيك. دونك اوتوماتيكمون خصني نقص من اكس. دونك ولكن شحال غادي خصني نقص من اكس؟ هذا هو الجواب. لا، هذا هو الجواب اللي كيجاوب عليه تي ام اس. هذا هو الجواب اللي كيجاوب عليه تي ام اس ايكغيك اكس. كاين اكس ايكغيك، كاين ايكغيك اكس. اكس ايكغيك كنبغي نزيد في الاكس وكنقص من ايكغيك. اكس ايكغيك اكس كنزيد في الايكغيك وكنقص من الاكس. دونك دائما كنزيد في الاولاني وكنقص من الثاني، كنزيد في الاولاني وكنقص من الثاني. هنا العكس، بغى يزيد في ايكغيك، قبيله زدنا في اكس، دابا بغى يزيد في ايكغيك، بلاصه ما يكونسومي 3 من ايكغيك غادي يكونسومي 4 من ايكغيك. ولكن شحال خصو يخسر من اكس باش يبقى له نفس النيفو ديوتيليتي اللي هو 20؟ مثلا غادي يخسر، غادي يكونسومي غير جوج، يدير 3 4 من ايكغيك وجوج من اكس يعطي له 20. وقبيله دار 4 من اكس زائد 3 من ايكغيك عطات له 20. دونك شحال هنا خسر؟ كان في الاول كيكونسومي 4 من اكس، شحال ولا كيكونسومي؟ جوج اكس. شحال خسر من اكس؟ جوج. دونك هنايا باش يزيد 1 في ايكغيك خصو ينقص زوج من اكس. باش يزيد 1 في ايكغيك خصو ينقص زوج من اكس. هنايا باش يزيد 1 في اكس خصو ينقص 1 من ايكغيك. دونك هذا المفهوم ديال تي ام اس. يعني مثلا انا عوض ما نزيد نشرب جوج قهاوي مثلا،
كنت كنشرب مثلا قهوه وقرع ياك، بانت لي انني ندير جوج قهاوي، غندير جوج قهاوي وغادي نتخلى على جوج قراعي. فهمتوا كيف؟ شحال تخليت على من قرعه؟ جوج. دوك هذا هو تي ام اس ديالي. يعني غير بفهم الاخر، ما غاديش تحتاجوا هذا الشيء انا، غير باش نشرح لكم شنو هو الدور ديال تي ام اس. كيحسب لينا الا بغينا نزيدو في اكس شحال خص واحد في اكس، غير واحد في اكس شحال خصني نقص من ايكغيك. هذا تي ام اس اكس ايكغيك. وهنا عاوتاني تي ام اس اكس ايكغيك اكس، الا بغيت نزيد واحد في ايكغيك، غير واحد في ايكغيك شحال خصني نقص من اكس. هذا هو الجواب اللي كيجاوب عليه تي ام اس. دونك نشوفوا الكور ديالنا. Donc on a le taux marginal de substitution et la quantité d'un bien 1 que l'on est prêt à abandonner pour obtenir une unité supplémentaire d'un autre bien, un autre bien 2. يعني أنه le taux marginal de substitution شنو هو؟ هو ديك لا كونتيتي، ديك الكمية ديال واحد لو بيان واحد، واحد لو بيان واحد لواحد لو بيان اكس que l'on est prêt à abandonner، اللي حنا مستعدين أننا نتخلاو عليها pour obtenir une unité supplémentaire، باش نحصلوا على وحده اضافيه من واحد البيان اخر، دوطخ بيان دو، من واحد البيان اخر دو ولا نسميوه ايكغيك. دائما كنحسبوا الكميه اللي نقدروا نتخلاو عليها من واحد لو بيان اكس مقابل اننا نستافدوا من وحده اضافيه وغير واحده فقط في واحد لو بيان ايكغيك. ولكن هنا كاين واحد الشرط ما خصناش ننساو، tout en gardant le même niveau de satisfaction ولا d'utilité. يعني خص يبقى نفس النيفو كما درنا قبيله، خص 20 تبقى نفس النيفو ديوتيلي. اون نوت تي ام اس، كنرمزوا له بالتي ام اس، اختصار ديال لو طون مارجينال دو سبستيتيسيون تي ام اس. صافي. دونك تي ام اس اون بو ديستانغي دو كا، كاين زوج ديال لي كا في تي ام اس. كاين لو كا دو تي ام اس اكس ايكغيك، ولا شرحت لكم دابا تي ام اس اكس ايكغيك، c'est-à-dire le consommateur veut d'abandonner des unités ou là une quantité بحال des unités du bien Y اللي كاين في التالي pour obtenir une unité supplémentaire du bien X اللي كاين في الاول. يعني انه تي ام اس اكس Y هو هذيك لا كونتيتي ولا ديك الكميه اللي حنا مستعدين اننا نخسروها ديال اكس Y، اللي مستعدين نخسروها من Y، نتخلاو عليها من Y باش نزيد غير واحد في الاكس. هذا هو لو تي ام اس اكس Y. دوزيام كا لو كا دو تي ام اس Y X، لو كا دو تي ام اس Y X العكس ديالها، كبيره كانت اكس Y دابا Y X. Le consommateur veut abandonner des unités des biens X pour obtenir une unité supplémentaire du bien Y. يعني أنه في تي ام اس Y X الجواب اللي السؤال اللي كيجاوب عليها تي ام اس Y X هو أنه إلا بغيت نزيد واحد في Y شحال من وحدة نقدر نتخلى عليها من X. إلا بغيت نزيد غير واحد في Y شحال نقدر نتخلى على من يونيتي من X. دونك هنا التساؤل اللي كاين كيفاش اننا نعرف واحد ولا جوج ولا ثلاثه، كيفاش غادي نعرف؟ دونك الكيستيون اللي غادي تحط علينا كاملين هي كومون كالكولي لو طون مارجينال دو سبستيتيسيون ولا كومون كالكولي لو تي ام اس. كيفاش نحسبوها؟ كاينين دوكا كما العاده غادي نشوفوا الاولى لو كا دون يوتيليتي كاردينال اوردينال، في الكا ديال واحد التمرين فيه فونكسيون فيه داله، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا عاوتاني لو كا ديال لوتيليتي كاردينال اللي كتكون فيها الطابلو كيكون فيها ارقام. دونك في لوتيليتي اوردينال ولا في الاناليز اوردينال بحال لوتيليتي، كاين اللي كيقولها لوتيليتي اوردينال، كاين اللي كيقولها اناليز اوردينال، بحال كاين دوكا قلنا تي ام اس اكس Y و تي ام اس Y اكس. قلنا كاين تي ام اس اكس Y كاين تي ام اس Y اكس. تي ام اس اكس Y كنزيدو في اكس وكنقصو من Y، كنزيدو واحد في اكس باش نقصو من نقصو ل Y. تي ام اس Y اكس كنقصو من اكس باش نزيدو واحد في Y. دونك باش نحسب انايا في الكا ديال واحد الفونكسيون عندي في التمرين عندي داله باش نحسب تي ام اس اكس Y شنو كندير؟ كندير لوتيليتي مارجينال ديال الحرف الاول، لوتيليتي مارجينال دو اكس داكشي اللي بغيت نزيد فيه، مقسومه على لوتيليتي مارجينال ديال الحرف الثاني داكشي اللي بغيت نقص منه. دونك تي ام اس اكس Y ايكال لوتيليتي مارجينال ديال اكس سيغ لوتيليتي مارجينال دو ايكال. هنا عاوتاني تي ام اس Y اكس العكس ديالها كتساوي لنا لوتيليتي مارجينال ديال الاول، يعني لوتيليتي مارجينال دو Y ديفيزي سور ولا ديفيزي بار لوتيليتي مارجينال ديال الحرف الثاني اللي هو اكس. دونك دائما كنديروا لوتيليتي مارجينال ديال داكشي اللي بغينا نزيدو فيه مقسوم على لوتيليتي مارجينال ديال داكشي اللي بغينا نقصو منه. دوكا نشوف واحد لابليكاسيون باش تفهموا معايا مزيان.
قال لك سوا لا فونكسيون دوتيليتي سويفونت، عطاونا واحد لا فونكسيون دوتيليتي